عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ شنو ان شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اله واصحابه اجمعين. شنو احوالكم؟ توحشتكم برشا. وينكم؟ شنو عاملين؟ سامحوني على الغيبة. توحشت الناس الكل. ان شاء الله تكونوا بالف خير الناس الكل. ان شاء الله رمضانكم مبروك. سامحوني غبت عليكم، انا في دار امي وال connexion خايبة على الاخر، خايبة على الاخر. حتى باش تعمل فيديو، معناها باش تهبطوا تحب لك عام باش تهبط. حسيلو البنات، انا عملت فيديوهات صورتهم وكله، عملت روتين وكهو. الوقت اللي لقيته صورت فيها كهو، ميسالش. حسيلو باش جيت باش نسلم عليكم تسليمه خفيفه، وان شاء الله الناس كلها تتفاعلوا معايا بال j'aime. الفيديو الاخراني ما خداش برشا j'aime، ما لقيتش برشا تفاعل. عرفتكم تحبوني الناس الكل، ونعرف الناس الكل تحبني، تستنى فيا. وان شاء الله فيديو قصير يعجبكم، vite fait وطله خفيفه، juste باش ما نبطاش عليكم. حسيلو البنات، هيا معايا للفيديو جديد ومرحبا بكم معايا. هنا البنات فرحت امي بالبيبان متاعها، وريتكم البيبان. انا راني التصويره الاولى هذاك المقدمة راني عملتها في دار خالي، عنده دار بيت فيها ال bagage. هربت من الصغار، عملت لكم فيها المقدمه. سامحوني البنات، راني والله ما لاقيه وقت باش نعمل لكم حتى. ما شاء الله عليهم الصغار، مع كهو هاو جا، هاي جات اختي، هاي جات مرت خالي، هاي جات مرت الكل، معناها كهو يتعدى الوقت vite fait مع الروتينات، مع غسلت الحوايج الغليظة متاع امي، معناها الزرابي الدنيا هيك هو. والحمد لله هذا بيبان فرحة أمي. والله أمي الحمد لله يا ربي. البنات قولوا لها مبروك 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 البيبان، حتى ولات تسكر على رويحتها ميمتي، على الأقل مطمانة، لا مش كيما rideau كيما باب. الحمد لله يا ربي عملت البيبان. إن شاء الله ربي يسهل ان شاء الله وتكمل البيبان الدخلانيين، مازال بشوية بشويه. وتوا نعمل لكم تصاور فيها، انتم تعرفوها déjà دار امي. وبارك الله فيكم الناس الكل، وشكرا للي سألوا عليا الكل. عبورة ربي يخليك، مريومة كذلك. ما باش ما نغيبش عليكم، باش ما نظلم حتى حد. لطيفة، عبورة جلالي، هذيك عبورة، عبورة البنزرتية، الكل الكل الكل. هنا روتين هكا وريتكم امي في المرمى تخدم بشوية بشويه، وكي يخدموا لها بشوية بشويه. انا عندي فيديو بعثوا لي خويا اللي انا نخلط في الخلطه، اما ما réseau خايب، خاطر réseau خايب ما وصلنيش. هذه الشريطه انا عرفتها، غسلنا الحوايج وكل، وهيك فوطة امي، الفوطة العربي عاد والحطة العربي، وهذاك جلبابي أنا. غسلنا صابون، قلت خلي والله باش نوري لكم، لكن ريتم بنات ما لقيتش وقت، حتى تليفوني نلاهي بيه في الصغار باش ما يتعاركوليش وباش ما هكا هو. ميسالش البنات، عذروا خيتكم، وان شاء الله ربي يسهل ونعاودوا نرجعوا روتيناتنا الناس الكل. وهكا هو. هنا في الليل عملت خيتكم، عملت كسرة بالصوص، فهمتوا؟ عشينا كسرة بالصوص ونوري فيكم هكا. وحصيلو البنات، حبيت نحبكم برشا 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 برشا، اللي سألتوا عليا الكل واللي قلتوا لي وينك حلومة، وين الغيبة، وين كل شيء. نحبكم برشا وبارك الله فيكم. والحمد لله يا ربي اللي نهار من النهارات عملت قناة وعجبت فيها برشا ناس نحبوني ما غير ما يعرفوني، ما عندهم بيا حتى مصلحة وما عندي بيهم حتى مصلحة. معناها يحبوك الناس. ربي إن شاء الله يعطينا القبول ومحبة الرسول يا ربي. شكرا للي سألوا عليا الكل. لطيفة، ما بنحبش نسمي على خاطر برشا، كلكم حبيتوني، كلكم بارك الله فيكم. إن شاء الله ربي يعطيكم الوقت الطيب، وإن شاء الله يا ربي يرحم والدين والديكم وقفتكم معي. وهذا هنا طريقتي نطيبه في الخبزة، خبزة العادية، معناها احنا نعملوها، معنا juste عملناها عشاء. ريتو انا راني باش نعمل لكم ديما وجبات اقتصادية وسهله، لا تتكلف ولا تقعد لا تخمم في الحم ولا تخمم فيهم يحزنون. ريتو الصوص عملنا في النص نهار صلصه صوص مقارونه، معناها عملنا مقارونه صلصه فضل الصوص. عملت خبيزات في الليل، قلت لها يما علاش تقعدي تفسدي والكل، هيا يام نعملوا خبيزات ونخلطوا بها كالصوص ونتاكل الناس الكل تبات تعيشها. والحمد لله الحمد لله الحمد لله، هيك الناس كلها تبات متعشية وما غير فساد واقتصاد. الدنيا غلات، الناس كلها لازم تتحيل على الدنيا. وهذيك مريت خبزاتي، وبعدها فتتناهم كسرناهم وعملنا لهم. والله فما هما يعملوا فيها اخواتنا الجزيريات ومش عارفه شنو يسموها.